الله يا جماعة الخير، هاي النومة صار لي مالي نايمة من سنين، لكم من سنين. ليك وين أنا؟ لا فصل، ليه فصل؟ ليه فصلت يا ابن الحلال؟ خليني أرجع أجربها. okay اشتغل فلاش ليكم على البلكون. شوف يلا شو هالصحن؟ شو صحن شو هذا؟ يلا لا ينزل فوقي. شو مين حاطط لي هذا الصحن؟ اموت. صحن لقاطات لك، ما تعي انا هون ليك صحن لقاطات. خليه برا هذا مشان المنشر. صحن الامهات ما بكبوا لقاطات الامهات. لقطات ايام زمان. ها؟ لا عم لقاطة ما بكبوا يا رجعوا مثل ما كان. حاطينه هيك بهذا الشكل. ها؟ لا يا ابوي لا خليني حطه وين؟ لا خليني احطه هون بالزاوية، بكره برجع لهم اياه لمكانه. شوفوا اجواء الليل، صوت الصراصير. في شيء عم ينغل نغل هون، انا بس ما يكون في قرص. وهذا الحبل عرفته؟ شيء هي طيرنا الكاسي. هذا الحبل ضروري. شو هذا منشور بوكسر مين؟ شو بوكسر سنود؟ ها هذا شورت سنود. بس شو رايكم؟ اجواء الليل. في شيء هدول حشرات ناعمة عم تطير، انتم عم تشوفوهم ولا شو؟ شو بس والله شو بدكم بالحكي؟ والله غير شكل. هدول الكلاب هلا بس شافونا ما بيهدوا. المهم هاي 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 اسفنجتي. okay هاي مخدة. يلا نراكم غدا، نشوف شو في عنا، شو في عنا مشاريع بكره. والله ما اشتهيتوا هاي النومة. انتم متخيل الجو قديش حلو؟ على فكرة برد، بتعرفي يمكن ابرد انا هلا، بس واحد ينام بيبرد. لا في حرامات حبيبي. خلص بلا لو اصلا انا بتحمل برد. لك والله والله تعي نامي هون، والله مجنونة اذا ما بتيجي لهون. تعي ما في حشرات، ما في شيء، يطلع لها صرصورين على هالدربزون هون عم يمشوا. جننوها. شو بيعرفني؟ يلا good night. شو عملتوا؟ شو هذا عند الصبح؟ يلا لشوف، يلا ضبوا لشوف. مين بده يونن؟ ليش؟ انت بدك تونني؟ color؟ ها؟ يلا اشتغلي مع لامك زبطي. هي هدول الركاوي تبع شو اسمه؟ يلا روح اعمل قهوة. ليش؟ خليك شوي شوي صحصح. العمى فقت الصبح يا جماعة، خبطني الشمس هون، محمص كنت. وين هون كنت نايم؟ هاي هون ضاربة الشمس، رجعت نقلت قعدتي لجوا. هذه الشمس عليها. ايه هون ل 8:30، 8:30 لتيجي الشمس لهذيك الاتجاه. اخ بس شو بدكم بالحكي؟ العم رجعنا اولاد صغار يعني. والله رجعنا اولاد صغار. كنت نايم هون انا عن جد. هذيك غرفة، شايفين كيف؟ يا ويلي يا نايسي، عم اقول لهم رجعنا اولاد صغار. تبى ادخلك القهوة؟ ليه يمكن مطفحتيها كل هالشي؟ لا لا كنت صح. كل هاي كل هاي شو في؟ لا نفس تبعت البيت. صحصح. شو كل هاي؟ صحصح عم بمشي. طلع. ايه انه يعني بطلع عاد بحطه فوق البراد. ما في. اول ما حماتي يشوفوا وين حطيتوه على ظهر هاي شو البرازق وال ايه حاطط. ايه ونحن كمان كنا صفد البيض، العالم كلها بتعرفه، بيعرفوا انه اي صحيح زمان اي شركة. كنا نضل نحط بالبيض. هيك هيك تعويد. هون برا نشربها، شو بدنا نسوي؟ ليش ليش المروحة؟ والله ما في داعي. لا. الهوايات حلوة اللي حاطيني بهالمروحة، فرحانة عليها لا حماتي. بعمل قهوة أنا. هاي مروحة تبع أيام زمان. مروحة أيام زمان. لا بالعكس. الاجواء حلوة والهواء هوايات غير شكل. ما بشوف حماتي غير ماسك المروحة. مين بده المروحة؟ عمك ما بيتمشط الا فيه والله. ما صباح الخير عيلة ريتشو وننوش، كيفكم؟ شو الاخبار؟ طمنونا عنكم. في نسكافيه ماما اذا بدك. ما بعرف امي عم قول هاي القهوة ثقيلة مو؟ ايه ماما، حطي لها 3 معالق ونص. منيحة ثقيلة لريتشو؟ ايه، حطيها 4 خيطان. هذيك القهوة شقرة اللي جاب أول مرة. لا هي صغار. هي 3، هي النص بيني وبينكي. شو يعني؟ حلاوتكم بالمرة. يلا اشتغلي بقى بالأمنك. بعمل لك قهوة. قال قامت، قال سهري فقت ليه؟ هدول ركاوي تبع قال يلا روح اعمل له قهوة. قلت له ليش؟ قال لي مشان شو اسمه يقوم يصحصح. قلت له رايحة نعمل له قهوة. يا جماعة خبطني الشمس هون. محمص كنت وين؟ لازم تنام على اي بلكون هاي. أمي فايقة من 6 يا جماعة، اقسم بالله ما معقولة، فايقة من 6. طلع مبسوطة بأحفادها، حممت الاثنين وتحمم بسم الله عليهم ما شاء الله. والله أنا آخ نمت من قلبي، حتى فايقة راسي، راسي مجاني. سلم ايديك يا ننوش، يا عيني على هالركوة الخنفشارية هاي. الله، لازم نشوف. شوف ايه هدول، ايه هلا اللوز جوز. ايه في جوز هون بس ما في. بس لا لا عفوا اللوز وشو كان؟ اللوز الفستق الحلبي هون بالارض عم العرايش الاسقاي عليها. ايوه اختي في ريتشو في في كيف امي كيف؟ يلا منيح. في شمس نسكافيه. ما عم البيت هون ما سهركم يعني سهر اهلي عم يشرب قهوة وانا تعرفوا طالعه عامل اقسم بالله يا نانسي مبسوط اكثر من فيكم تكا. مين طلع لك؟ رفقاتك بالمدرسة كانوا؟ يا عيني عليك. على شي ننوش جاي من هونيك البنات. قام شو قال؟ والله ما بعرف مين، ما بعرف مين هن، بجوز حدا بتابعنا. قام طلعوا اخر شيء رفقاتها بالمدرسة عرفانين وين هي. ليك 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 تستقبل وفد، بيروح وفد، بيروح وفد وبيجي وفد. ايوه عم شوف، انا اول مرة بجتمع يعني بقرايبينهم وهيك، فهون بالضيعه. يعطيك العافية. الله يسلمك يا رب، الله يسلمك. قاعدين بنشرب قهوة، بنرجع بنشرب متة، بنرجع هيك. بدنا نشوف وين بدي اخذكم. هلا اعتمدوا، بدكم تروحوا على المالديف ولا بدكم تروحوا على تايلاند؟ وين بتحبوا تروحوا؟ على سويسرا باخذكم، كله ضمن نطاق سوريا. بسفركم على كل هالبلاد من داخل سوريا، بس بسوريا، بس بسوريا. انا ما عم بمزح والله العظيم، لاخذكم اماكن خطيرة. فاعتمدوا، بدكم المال. شوفي في براسي مكانين هلا. في شو رايك نروح على تايلاند داخل سوريا؟ شو حبيبي مبسوطة؟ والله العظيم احلى اجواء. انت خليك عم تصور ستوريات ان شاء الله متابعينك. ايوه ايه ماشي، مشان تلحقوني من هون لهون. يلا حبيباتي يلا. يا ميت اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا فيكم، نورتوا وشعشعتوا. شبو نزل لك سنود. يلا سند، سند موجه بينزل مع عمه. ليكني انا بقيت هون، ما قاعدين شو بدي اعمل؟ اجيب حالي نصين لانزل. يلا مع السلامة. يلا bye صبايا. مع السلامة، الله معكم. خلوني اشتاق لكم. تعال شوفي شوفي بايدك، تعال شوي تعال يا عمي. شو بدك بالمكواي؟ ايه فكرت عم بدك تفكها وترجع تركبها. شلون بده يفكر؟ ما عنده شغله، بفك البرايز، بفك اللمبة، برجع بركبها يا عمي. فرجيك اول حدا، اول حدا من قرايبين ننوش اسمع هاي سيلفا. شو قلتي لي؟ انا لسه ما لحقت احفظ. سيلفا، سيلفا. ها؟ بنت عمتي الكبيرة يعني. أيوة. الكبيرة روزا هي بنتها. ايوه. لا بس قصدي انه هي بنت عمتي الكبيرة. ايوه. عمتي الكبيرة، بس هي بنت عمتي. بنت عمتك بس في الكبيرة. اثنين اكبر، اثنين ولا اثنين؟ عندي اكبر سايبر سما. هلا عمي، هلا حبيبي، خلينا اياك ان شاء الله تدوم الضحكة. شفناها والله واخيرا شفناها. خلص ما عاد اجيبك لعندي، خلص انا بدي اجي لعندك منيح مشان اشوف هاي الضحكة. الله محييك عمي، كل ساعة خلينا اياك، انا ضيفك. ها انت ضيفك عمي، ضيفك، اهتم فيني شوي يعني، اذا في عندك شيء منقل هيك نحطه على حرف البلكون شوي. فهمت علي شلون؟ ما تاكل هم. اذا عندك شيء منقل، عندك سياخ قلت لي. واجبك يعني. تسلم يا حبيبي. نورت زيد، نورت. الله يسلمكم، الله يسلمكم يا رب، الله يخليكم. هاي ونحن بضيعه اسمها زيدل. زيدل اكثرهم متغربين يعني، نسبة لكلهم اول ما بيصير عمره 17 18 سنة ببلش يسعى ولا وين؟ امريكا. على امريكا. ابن عيسى الله يخليه يا رب. اي طبعا هلا عم يحضر story بيكون ها. فبيطلعوا على امريكا وبيعملوا هيك بيوت، يعني شايفين مثلا عندكم هذا البيت مثلا، بيستنوا انه مثلا هن بيزبطوه هن هونيك، بينزلوا بالصيف بقى بيصيفوا لهم شهرين ثلاثة وبيرجعوا على امريكا بالعطله. ايه ايه بعرف بعرف، منطقة أكثرها فلل يعني هونيك ورانا. هلا نحن ورايحين حارة الأكابر، حارة الفيلات هاي، حارة ال rich man. زيادة الحديثة هي، زيادة الحديثة. انت عمي وين فيلتك ما عم تصرح عنها؟ الحمد لله. بيوتنا بيوتنا كلها. عنده فيلا بس ما بده يحكي لي، فهمت علي شلون؟ والله عمر خمس طوابق يعني. وين هدوا؟ الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والله عندهم بدير الزور، عندهم منطقة سينما فؤاد. إذا صار لي مجال، صرنا مجال بدنا نروح نعمل. كانت خمس طوابق صارت نص طابق. الحمد لله. بقي نص الطابق الأول، بقي نصه والمحلين الصغار تحت. الحمد لله الاولاد بخير، هاي اهم شيء. الحمد لله، الله بيعوض، كله بيتزبط، كله بيترتب. على الصحة والعافية اهم شيء. لا بس نروح خلاص هاي لك هن حرام يوم واحد هلا اذا قطعت الكهرباء بعدين لا تكوي. ايش بكون؟ لا تكوي. ليش ما نكون حاطين شو اسمه هذا القلوب؟ شو اسمه؟ ما في طاقة كهرباء عندنا. بس طاقة شمسية. ايه في بعض الأماكن بسوريا بس ما عم تنقطع، يعني عم تنقطع باليوم ما في ساعة. هلا الصبح انقطعت ساعة. بس أنا شفت ضوء، أنا شفت ضوء، هذا الضوء إيش؟ هذا ال LED. LED؟ ايه LED تبع بطارية السيارة؟ ايه بطاريات. ايوه بس انه عم تنقطع ساعة الصبح، يمكن ساعتين المساء. لا لا. جهز حالك اليوم على السهرة. بيجوا بنات وين؟ عمتي كلهم بدهم يجوا معها، بس قالت لهم انا سابتكم بنرجع المساء بنجي. طيب مشي روحي معنا اذا ما عندك شيء، طالعين طالعين بدي اروح على شو اسمه. والله اذا ما عندك شيء، والله قومي روحي معنا، مش عندك. لا لا ليك سبع ركاب. في مكان والله اذا ما سبع ركاب مشوا. انا بحب هيك طلعات، يلا والله تنبسطي. بنطلع والله عم بحكي جد. وادي النصارى او شو اسمه وادي قنديل، وين طرطوس ولا وادي قنديل؟ والله ما بعرف يا عمي. باللاذقية شبه باللاذقية؟ لا بعيد بعيد هلا علينا والله. باللاذقية في كسب وادي قنديل، بعرف وين بإدلب في عندكم دركوش. احكي مع عودات تطلعوا يا ويلي ياخذكم الامان كلها شلالات وخضار، برجعكم كرفتي على سوريا. هلا تيجي هي وعودات. يا ميت اهلا وسهلا، يلا يلا تفضلوا تفضلوا، يلا هي بلشنا نحكي مثلكم. يلا تفضلوا. لنا كنا قطعة هريسة نبكية من شان وقت لك اطلعي شبه ما عم تطلع، طلعت ايه هريسة نبكية. قبل ما نطلع بدنا نطلع ناكل شو اسمه بالمطاعم المكان ما بدنا نروح. عيني والله خليه جاهزين الاولاد؟ الاولاد جاهزين. انتوا ليش ما لكم جاهزين؟ يلا عمي عم تعالوا شنو؟ صباح الخير.